لا زلت انتظر بدون جدوى من 2018 وانا كنطالب باللقاء، ماشي انا بسمي الام ديالي كطالب باللقاء. انا هادشي كاع اللي كنقولوا ما كنقولوش انا، كنقولوا بالسميه ديال الام ديالي. طلبات اللقاء بالسيد العميل من 2018 حتى 2020. امي ما كيصلحلهاش تنقل على داكشي، كنجي انا عندها ولا كنجي لهنا، ولكن ها انتم تشوفوا ها هي وكاله مفوضه من طرف الام ديالي، وما كاين لا خويا لا اختي، انا الوحيده اللي كنجي وكنحس بالاحتقار، كنحس يكون كان انا عندي خويا يكون خدانا الحق ديالنا. السلام عليكم، انا خديجه الربيعي بنت مقاوم محارب محمد الربيعي بن علي رحمه الله. دوز الصحراء المغربيه في السبعينات، برومي انفونتري، برومي بطايون دانفونتري، اول بطايون دخل الصحراء المغربيه 1975. قدم بزاف من اجل الصحراء المغربيه وتبلسه في الصحراء في عينيه. ها هي الشهاده الطبيه اللي كتب البليسير ديالو في العينين ديالو عوار فيها، وهما اللي تبلات عليهم على طريق القوات المسلحه الملكيه اللي دائما كنحييهم وكنفتخر بهم، وكنفتخر كوني انا بنته رجل من القوات المسلحه الملكيه، لحقاش رجال وضحوا من اجل الوطن. تحياتي لهم بالاخص القدماء المحاربين اللي ها هو الوالد ديالي النهايه ديالو كانت حادثه سير وفقدان الاهليه بشواهد طبيه عسكريه ومدنيه، ها هما وخبرات طبيه اللي كتثبت الفقدان الاهليه ديالو، ها واطباء محلفين لدى المحاكم، ها شهاده طبيه، ها هي من الدكتور رئيس قسم الاعصاب في المستشفى العسكري بمكناس، وحده كاينه من الرباط ملي وقعت له حادثه سير وقع له ارتجاج بالدماغ. المهم الوالد ديالي كان مقاوم محارب وكان له الكلمه والقوه، ولكن للاسف الحياه كتدخل الانسان. وقعت له حادثه سير، وقع له فقدان الاهليه، وحصل على رخصه 554 نقطه الانطلاقه ديالها مكناس الصنف الاول. المهم ومات، وقبل الوفاه ديالو كان عندنا نزاع مع اللي كيستغلها، وتعرض على لجنه النزاعات بالجهه المختصه بالرخص يوم 21/6/2017. كان ديك الساعه باقي الوالد ديالي حي، وكنا باغيين نوصلوا حل توافقي، ما كنا عارفين حتى شي حاجه في هذا القطاع اللي كنجهلوه. انا كما قلت لكم وسبقت قلتها لكم في واحد اللايف، انا خريجه جامعيه بعيده عن هذا القطاع، ما علينا. المهم تقدمنا بطلبات التحويل للعماله، انتم تشوفوا تحويل الرخصه بصفه بالاسم ديال الام ديالي، ها هي الوكاله المفوضه ديالها اللي عطيها لي، كوني انا الوحيده ما عندي لا خويا لا اختي، انا الوحيده دمي وبا، ها هي الوكاله المفوضه اللي عطيها لي. وقدمنا طلبات التحويل بصفه الوالده ديالي اللي هي بولرباح، سميتها بولرباح، الرقم ديال لاطكاب ديالها اس 11866. للاسف ما عنديش الورق ديالها، ولكن المهم راه عندي كل شيء تثبتوا. المهم الوكاله ها هي والرقم ديال لاكارت ديالها وكل شيء، ما علينا. تقدمنا بطلبات التحويل نهار 15/2/2018، تقدمنا بطلبات التحويل. المهم عده طلبات ها هما طلبات التحويل اللي تقدمنا بصفه الوالده ديالي الارمله اللي وصى عليهم الملك ديالنا سيدنا محمد السادس نصره الله وايده. ها هي باش يساعدوهم، لكن للاسف الشديد واش ممكن السيده ارمله كما قلت سابقا وكنقولها بشواهد طبيه راهم عندي وغادي نبتهم، ملي غادي يكون شي حاجه غادي نبتهم. عندها ازم، عندها قلب، عندها انيمي، عندها روماتيزم، تحتاج 30,000 ريال تاع الدواء، غير الدواء بوحدو. وكما قلت لكم انا مجازه وعندي شواهد في التربيه والتعليم. وتقدمنا بطلبات التحويل العماله دمكناس بدون جدوى هذه 3 سنين. كيف يعقل ان هذا صاحب الرخصه هو الوالد ديالي الله يرحمه ويدخلوا فسيح الجنه، ها هي لحد الساعه باقا كتستغل بدون تحويل للزوجه ديالها اللي هي ذوي حقوق، وهي اولى لحقاش محتاجه. واش هذا هو جزاء المحاربين القدماء والاسر ديالهم؟ واش اللي ما عندوش الدراري كيضيع حقه لحقاش انا بنته هي امراه كيضيعوا حقوق ديالنا؟ واش حنا دايما نبقاو ما نجيبها من تازه حتى المكناس باش تطالب بالحق ديالها؟ واش هذا هو الجزاء؟
حنا ما كنطالبوا حتى شي حاجه، كنطالبوا حقنا، كنطالبوا تحويل الرخصه، تحويل الرخصه لذوي حقوق اللي هي امي وانا، ما كاين لا خويا لا اختي، ما حنا حتى مشكل. امي كنطالب بها وكنعاودها وكنقرات تواكدي ماكس الرخصه كترجع بسميه الزوجه ديال المقاوم. بالاضافه لهاد الشيء هذا حنا بعدا يديروا لنا التحويل وتاخذ امي الصفه لحقاش مولا كريمه ميت، ومادام مولا كريمه ميت يعني صافي خصها دار التحويل، وديك الساعه نشوفوا داك العقد اللي كيقولوا خرج عليه القرار العملي. كيف يعقل ان القرار العملي كيخرج على جوج عقود نموذجيه، العقد الاول ها هو اللي الرقم ديالو 1151 ها هو، وهذا العقد الثاني اللي الرقم ديالو 27493. جوج عقود نموذجيه اللي عنده ها هما الاول الثاني، وما عندهم حتى شي كاشي العماله. هانتوما تشوفوا ما كاين حتى شي كاشي فيه. يعني اول حاجه التحويل، وديك الساعه فتح تحقيق في هذه العقود النموذجيه اللي هي بجوج. فين اللي كاين الوليد؟ ها هو السيدي ديالو اللي كيقول لك انا ما درتش هذا الشيء هذا. ها هو السيدي ديالو، ها هو نفتحوه وتشوفوه كيقول لك انا ما سنيت، ما في خباري حتى شي حاجه، ما في خباري داع ما والو. فتحوه غادي تشوفوه، كنطالب نادي الدار فتح التحقيق غادي تشوفوه. الله، وفواقد الاهليه بشواهد طبيه وجوج عقود نموذجيه في الرخصه 554 الصنف الاول، نقطه الانطلاقه ديالها الدخيصه مكناس. لهذا كناشد الملك ديالنا اللي كيدافع على الارامل دائما وكيحث على الحقوق ديالهم، وانه الرئيس اركان القوات المسلحه الملكيه يحمينا، لحقاش حنا من الاسر، حنا اسره مقاوم محارب. وكما كنعاودها تحرمت من با وانا صغيره وتحرمت منه وانا كبيره، مات بالفقصه كنقولها وتنتحملها. اكرفات الحالات ديالو كان عنده ارتجاج بالدماغ بشواهد طبيه. كانت وقعت له حادثه سير سنه 1992 وارتجاج بالدماغ. تحرمت من با وانا صغيره، ما لعبت معاه ما شفتو، وتحرمت منه وانا كبيره، مات بالفقصه. وواحد كيستاغل الرخصه اللي سال عليها الدم ديالو في الصحراء، وحنا كنعانيو 4 شهور هادي ما كيخلصناش. الوثائق فتح تحقيق، انا كنطالب فتح تحقيق هذا الموضوع والانصاف ديال امي حقها، يردوا لها يردوا هذه الرخصه بالاسم ديالها، يديروا التحويل. السيد مات نهار 23، الوالد ديالي مات 23/1/2018 وباقا تستاغل بالاسم ديالو، وديك الساعه حنا مع القانون. الا كان هذا العقد صحيح حنا المهم غادي نديروا ديك الساعه نشوفوا شنو نديروا حتى نبحثوا فيه، ولكن التحويل هو الاول، الانصاف ديالها، التحويل لذوي حقوق حنا محتاجينها. والطلبات، شكرا الله يرحم والدينا فكرتيني، ودرت طلبات اللقاء السيد العامل من سنه 2018 الى حدود 2020 لحد لا زلت انتظر بدون جدوى من 2018 وانا كنطالب باللقاء. ماشي انا بالام ديالي كنطالب باللقاء. انا هادشي كاع اللي كنقولوا ما كنقولوش انا، كنقولوا بالسميه ديال الام ديالي. طلبات اللقاء بالسيد العامل من 2018 حتى 2020. امي ما كيصلحلهاش تنقل على داكشي كنجي انا عندها ولا كنجي لهنا، ولكن ها انتم تشوفوا ها هي وكاله مفوضه من طرف الام ديالي، وما كاين لا خويا لا اختي، انا الوحيده اللي كنجي وكنحس بالاحتقار. كنحس يكون كان انا عندي خويا يكون خدالنا الحق ديالنا باش ما كان يتخذ الحق ديالنا. والله كنحسوا بالاحتقار. واش العيالات ما كاينش عندهم الحق في هذه الدوله في المغرب؟ واش حنا ما عندناش الحق؟ الملك كيوصي الارامل، فين راه حقوق الارامل تاع المحارب القديم؟ فين راه؟ واش اللي ما عندوش الدري يضيع الحق ديالو؟ واش اللي ما عندوش الدري يضيع الحق ديالو يمشي؟ درت طلبات اللقاء بالسيد العامل من 2018 حتى 2020 والحدود الساعه ما والو، ما كاين حتى شي حاجه. حتى رد ما تلقيته من السيد العامل، طبعا انا تنحيي العماله والاحترام للعماله وكل شيء، ولكن انا درت طلبات اللقاء بدون جدوى. يديروا لنا التحويل لذوي حقوق. هذا حق، حنا اولى. انا مجازه ومعطله عن العمل، ما
خدامه ما ردامه، شكون اللي يخدم علينا؟ امي كتحتاج 30,000 ريال د الدواء، غير الروماتيزم د الرجلين، زيد عليها القلب، زيد عليها لانيمي، زيد عليها بزاف د الحوايج، زيد عليها المصاريف. شكون اللي يخدم علينا حنا؟ شنو ناكلو شنو نشربو؟ شنو ناكلو شنو نشربو؟ وحنا باغيين التحويل، باغيين التحويل الارمله ديال المقاوم المحارب. واش هذا هو جزاء الاسر المحاربه، الاسر المحاربين القدماء؟ قدام الدوله الحقيقيين هما القوات المسلحه الملكيه، قوات المسلحه الملكيه. وتحياتي لحماة الوطن، حماة الوطن، تحياتي لهم. اذا المطلب ديالك، المطالب ديالك شنو هي باختصار باش نكملوا به؟ واخا المطالب ديالي هي تحويل الرخصه باسم الوالده ديالي، هذا حق ديالها، ذوي حقوق، وديك الساعات نشوفوا وفتح تحقيق فهاد جوج عقود اللي داروا في الرخصه 554. ولكن المطلب الاول والمهم والاهم هو تحويل الرخصه. الوالد ديالي الله يرحمه في 23 واحد، وراكم شفتوا الطلبات تاع التحويل وطلبات اللقاء بالسيد العامل. الله وما كيأديش حتى الواجبات ديالو. واحد الخطره بقى 4 شهور و5 ايام وعطى الورقه للجهه المختصه، ما فيها حتى، ما عندها حتى شي قيمه من الناحيه القانونيه وتقبلات. ودابا عاوتاني 4 شهور ما عطانا والو، ما تشدينا حتى ريال. وحنا واحد الحاجه كنطالبوا التحويل، حنا باغيين حقنا، حنا اولى بهاد الرخص. عنده شنو تيقول لكم ملي كتغوتوا له في التليفون؟ شنو تيقول؟ حنا ما كنهضروش كاع، ما كيرضى كاع يهضرنا، كاع ما كيرضى هو يهضرنا. هو راه صافي، راه قضى غرضو صافي، خدا الدعم، خدا كلشي. علاش هادي حاشيه لنا؟ هو كاع ما كيحبس، هو اساسا قبل نهار 21/6/2017 درنا معاه الصلح، بغينا نديرو معاه الصلح ويحبذ يكون بغا هو. راه قدام لجنه المنازعات، وكاينين الناس الموظفين اللي كنحييهم، داك الناس الموظفين د العماله اللي زعما الصراحه تقال، كاينين الناس تماك اللي كنحييهم اللي كانوا باغيين يوقفوا معنا وساعدونا، ولكن للاسف هو ما دار حتى شي حاجه. وقالوا له الا ما درتيش هاد الشهاده غادي نتفاهموا معك، ولكن للاسف الشديد، للاسف الشديد حتى حاجه ما دارت. الله واش عباد الله اللي الرخصه دباو واحد ميت؟ حنا باغيين التحويل. الله وديك الساعه نشوفوا منين دار التحويل، غادي نشوفوا. وفتح تحقيق في هاد 2 عقود، فهاد 2 عقود. فين العقد اللي صحيح؟ فين راه؟ الله شكون اللي سني يا با؟ كان مريض، واش هذا كيسني؟ واش هذا كيسني؟ المشكل دابا كتهضري على العقود، انا ما فاهمش. واخا ما فاهمش، واخا ها انت تشوف هذا عقد الاول في الرخصه ياك، ايغاليزا افتازا بالرقم 27493 ياك. هذا عقد ايغاليزا في مكناس 1151، في حين ان وزاره الداخليه عطي عقد واحد النموذجي اللي كيتسمى الان نموذجي. الله اعلم، الله اعلم. دابا 2 عقود، 2 عقود. باش كتفسري داك 2 عقود انت؟ الله اعلم. انا على داكشي كنطالب العماله دير فتح التحقيق. وشكون اللي سنيه في العماله؟ شتي شكون اللي سنيه في العماله؟ واش كتهميهم بالتزوير؟ لا انا ما كنتهمهم، انا ما كنتهم حتى شي واحد لا بالتزوير لا بالتدليس. انا باغا فتح التحقيق، انا باغا غير فتح التحقيق. شكون اللي سنيه؟ عطيولي في السنيه با. الله عطيوني شي سنيه با. انا ما كنتهم حتى شي واحد، ما كنتهمو. الله ما كنتهم حتى شي واحد. الله انا غير عطيولي في السنيه با ويديروا لنا التحويل، وديك الساعه غادي حتى حنا ولاد القانون. الله كلمه اخيره. انا كلمه اخيره كناشد الملك التدخل في هذا الموضوع. 504 رخصه 554 باش يديروا لنا التحويل لامي ويعطيو لنا فين سنيه با. الله منين يدار التحويل ديك الساعه الا كان هذا السيد هذا المفوض له عنده شي حق، حنا معاه نكملوا معاه داكشي اللي داير معاه با. الله تقولي باننا راه ما تنسكتش من الناس، انا راه غير خلص الدور طالعه هكا تنسكت ما تنمتازا، وهذا الشيء راه بزاف علينا. نتوما تفتحوا التحقيق وتبسطوا لنا المسطره. واخا والمهم وانا كنطالب فتح التحقيق. انا ما كنتهم حتى شي واحد وما كنوجه اتهام حتى شي واحد. انا باغا فتح التحقيق، تحويل الرخصه بالاسم ديال الام ديالي وفتح تحقيق. لحقاش راه من 2018 وحنا من 2017 وحنا كنجيو من تازا المكناس بدون جدوى. الله وما عندناش حتى الفلوس باش نجيو. الله الظروف الماديه ديالنا مزريه بزاف كاع. وراه كنقولها راه الواقع ديالنا انتم تشوفوا الدار ديالنا كي دايره. الله راه بغات تهدم. ها انت تشوف. الله راه ما عندناش، انا خداماش. الله واش شحال 4000 ريال على الاقل توصلنا للمكناس، 8000 ريال الي وروتور الا جيت انا وامي.
الله منين غادي نجيبها انا منين نجيب 8000 ريال الله صافي. دابا حنا كنطالبوا بالتحويل وما كنتهم حتى شي واحد، وكاينين موظفين في العمل اللي كنحترمهم وكنقدرهم، ولكن فتح تحقيق في هاد جوج رخص. وتحياتي وتحيه خاصه للقوات المسلحه الملكيه ولقدماء المحاربين، وشكرا لجريده نيوز ويزلاند. تحياتي.